اليوم وجدت تشكيلة تاع les mini tartes بكريمة وحدة وبأذواق مختلفة، باردين وبذوق منعش يليقوا للسهرة في هذا رمضان. تبعوا معايا la recette. رحيت 160 غرام بسكوي، زدت عليه 70 غرام زبدة دايبة وباردة، نزيدها غير بشوية ونخلط حتى البسكوي يشرب الزبدة وما يكونش مشمخ بزاف وماشي ناشف. نحطهم في les caissettes اللي كنت حطيتهم في ال moule باش يشدوا. هنا خليت كمية نزيد لها مغرفة كبيرة كاكاو وشوية زبدة دايبة ونخلطهم، نحطهم في les caissettes ومن بعد نحطهم يتجمدوا في الثلاجة. نجوزو la crème pâtissière. ندير 2 كيسان ونص حليب، paquet la vanille، 3 مغارف كبار فرينه، 2 مغارف كبار ونص مايزينا و3 مغارف كبار sucre glace. نحرك كلش فوق نار متوسطه حتى يبدا يغلي. ناخذ la crème de noisettes المرجان وندير حوالي 3 مغارف كبار ونحرك، ومن بعد نفرغهم في les caissettes ونحطهم في الفريغو باش يتجمدوا. نخلي كمية على جهة هي اللي راح نديرها بذوق la fraise. ناخذ la fraise، درت 7 حبات يكونوا شوية كبار، نقطعها ونزيد le jus تاع نص حبه قارص، 2 مغارف كبار sucre glace، ومن بعد نزيد مغرفه صغيرة flan fraise ونحرك. كي يغلي نطفي. ناخذ كمية كنت كرازيتها ب la fourchette ونخلطها مع la crème pâtissière اللي قعدت لي، نفرغها فوق le biscuit ونعاود ندخلهم للفريغو. هنا درت un glaçage تاع الكراميل، دوبت 2 مغارف كبار سكر، كي يذوب نزيد تدريجيا ربع كاس ماء مخلط مع مغرفه صغيرة مايزينا ونحرك حتى يغلي. وهنا حطيت la préparation de fraises وهنايا la crème de noisettes ونشكل des traits هكذا ب une poche. وهنا كيف كيف برك خدمت ب la pâte à tartiner المرجان. وهذا هو الشكل النهائي تاعهم، بزاف بنان وساهلين والذوق تاعهم هايل. مع المرجان ديما فرحان.